سلام ليكيب، توجور الشيف سعيد. اليوم عندنا لاريفاج فيه الذرة دروش، لو تمر، كروفات رويال، باجو، فيليت ميرلون، فريتير، لونغوست، لونغوستين، اسباتون، ليمون، الميرو، راسكاز، سان بيير، كوشون دو مار، كالامار، روجي دروش، لالوت، ليمول وشين دمار. وعندنا ثاني سردين، لو روا دو مار، الأمير البحر. وعندنا ثاني حبة تاع بول هذه ما شاء الله مازالها حية، بسم الله ما شاء الله. حبة تاع بول فيها 2 كيلو، اللهم زد وبارك.